ايه ده؟ انت بتعمل ايه؟ زي ما انت شايف بتسلى طالما مفيش اي حاجه مفيده اعملها. سلة. وانت بقى الهاكر بتاع الزمن ده؟ الايه؟ إيه الدكر؟ انت الدكر بتاع الزمن ده؟ دكر ايه بس يا عمر افندي؟ وفي دكر يفتح في جوابات الناس وسايب الانجليز محتلين بلده؟ انا مش عارف الموضوع ده ماله معلق معاك ليه كده. وانا مش فاهم انت مش عايز تضمني معاك ليه؟ يا ابني والله ما لاقي في المواضيع دي خالص. ده انت مصمم بقى يا زعيم. ماشي يا زعيم. ماشي. خلاص تبقى كل واحد مننا يروح لحال سبيله، وانا هلم هدومي ومش هقعد معاك في اوضه واحده. خد يا عم اقعد وانت مراتي. انا كده كده نازل خليه. اه، رايح تعمل عمليه لوحدك؟ انا تعبت اقسم بالله. من العمليات؟ انت غريب جدا. وانت زعيم جدا. انا ماشي يا عم. انا ماشي. ايه ده؟ طب والله رايح يعمل عمليه.